طبعا زياد بيلعب فقلت العب انا كمان شويه. مش هقدر انتش تاني انا. يعني خد لفتين على الاول ودي هتركب معاك. تعال. منك لله يا Ash&cars، منك لله يا ابني. هتبوظ لنا السقاطه كل شويه تبوظهم وانت اللي تركبهم. يلا ايه رايك المره دي؟ تمام، حلو جدا جدا جدا. انا بس عايزك ايه، هو اطلع مكاني بقى على طول، انتش على طول. انت ما تطلعش كيك. عايزك مش هتعور اهي. تطلعش كيك. خد بس واحده الاول، يعني خد لفتين على الاول ودي هتركب معاك. تعالى يا نور. مش هيحصل له حاجه اقسم بالله. يا لهوي لسه ادجست السيت، حرام عليك. والنبي ما تادجست. سجل السيت بتاعك والنبي على ميموري 2. هسجله ازاي بقى؟ دوس على ميموري واظبطه على 2 وسجله. هو كان منور بس. ماشي ايوه هو كده تمام. سجل بقى. دوس على 2. لا خلاص بقى. خلاص بص يا نوب، انا ما عملتش حاجه ان انا رجعته طلعته قدام بس. بص يا سيدي، بس انت عايز وانت بتخمس على الاول وتروح ناتش تاني صح؟ ورينيها لي. ايوه اهو.
مش هلعب على تاني. لا لازم تعمل تاني. انا بعمل كل ده عشان انت ما تتعلمش. لا ايه الخم ده؟ انت بتخم. بتخم. تاني تباش مش عارف انت بتخم. مش هتعرف تنتشر ولا اي حوار. ادي اول. ها يا نوبو. حط تاني. دبراش. اول ما تقندر دبراش اهو. هتلاقيها هي دي. كفايه كده. بس انت ما دوستش. اشرف علمني ازاي تاني.